يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. ما شاء الله ما شاء الله. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. سبحان الله سبحان الله. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. الله أكبر. ما شاء الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. ما شاء الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. ما شاء الله. وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. ما شاء الله. وأما من خفت موازينه